وبعد ما سمعنا شلون مصممة رنا ابتدت ووين وصلت اليوم، خلونا نشوف معاها شلون ممكن نرتب زوايا مختلفة بالبيت تعطيكم منها بعض الأفكار وخاصة لعزايمكم. اوكي رنا، الحين سوينا ست حلو حق بوفيه، هنقول بحديقه مثلا. قولي لي شنو سويتي بالضبط هذه؟ الحين صاير مثلا باليمعات الواحد وكذي يهتم ان الواحد يكون شايف ليفلز. صح. فحلو ان الشيء ينحط بمكانه من غير ما يعني مثلا الصحون حلو انها تنحط من غير ما تصير بس انها صحون، حلو انه يصير فيها حركة تبين تضيف جمالية للمكان. صح. يعني أنا أحس لايرز وايد مهمة. صح. لأن إحنا الطاولة دائما خاصة لما تكون بوفيه ولا كنسول لها عمق معين. ما تقدرين تحطين أكثر من شيء. اللي سويتيه هني حطيتي لايرز، قدرتي تحطين أشياء أكثر. يعني لو إحنا من المكان مو حاطين هذه أو أنتي مو حاطة هذه وحاطة هذه اللي تحت، كونهم واطين ما راح يبينون. صح. إن نقدر نحط قطعة كبيرة قدام أو أشياء صغيرة تحت. صح. حبيت مثل ما قلتي فكرة الصحون، إنه ما أحط الصحن بس كذي. أيوة. أنا خلقت له زاوية كورنر الصحون، بدال ما نحط الكفاش والسكاكين عادي ندور لهم جار مكان حلو سليم. يعني إذا أحد ما عنده أشياء عالية وأنا شفت قاعد تشتغلين، نقدر نحط أغراض ترفع. سهلين. يعني أنت عندك الشمعة هذه، يعني يشتغل باللي موجود عنده. بس إن الواحد تصير عنده بس ذكاء وقت اللي قاعد يركب الأشياء على بعضها. مثلا الحين إحنا حتى هاي الباسكت إحنا نقدر نقلبها ونحط عليها مثلا شيء مسطح يستفيد الواحد إنه يحط عليه. يعني أتخيل بعد حلو لو هاي الباسكت مقلوبة بعد داخلها زرع وفوقها الصحون. هم تصير بطريقة وايد حلوة. بالضبط. حبيت خلطش المواد. يعني عندك نحاس اللي فيه لمعة، وبعدين عندك النحاس المطفي، بعدين عندك الحديد اللي معتق، بعدين عندك الخشب والسيراميك والبورسلان، طريقة وضع القلاصات مع الجار وأنينة الماء على الشيء اللي احنا متعودين انه يكون حق الجبن او حق الحلويات. انا وايد فرحه احب خلط المواد. يعني حلو ان المرات الواحد يعني مثلا مرات تلاقين احنا بالكويت يقولوا لك لا هذا مثلا تشينكو ولا شيء كذي، لكن لما ينحط عليه مثلا ماربل او شيء يسوي له ابجريد. صح. فانا احب الميكس بهالامور، تصير فيها شيء كذي سسبنسي. يعني عرفتي علي؟ والميكس ما قاطعش بعد رنا. يعني مثلا اذا شلنا احنا الصحن هذا وحطينا هذيلا بس عليه، ما نحس في كونتراست، ما في تضارب بالالوان، ما برز. بالضبط. لكن لما انتي حطيتي هذا الابيض وحطيتي الحديد عليها، برزت. صح. نفس الشيء القلاصات صار نفس لون الطاوله. يضيع الشيء اذا ما تحطين له ما تمهدين له. صح. يعني فحلو ان الواحد يمهد حق الشيء. هاي اللي تمساح كنت قاعده اخبرك عنه. حتى الموضوع هذا راجع حق موضوع قطع الاثاث. اذا الواحد ما يفرش ارضيه حق الشيء يضيع من الشغله، تبهت تطلع. ومرات تشترين شيء يعني حتى لو صحون تصير يعني مو مكلفه عليك. بس طريقه حطك وطريقه كذي هي اللي تعطي مكان جمال. ومهم يعني اعتقد الكل لازم يدري، مهم انه بما انها بالحديقه يعني نحط عناصر طبيعيه داخل، نحب النار والشمع تعطي دفء. حتى لو كان العشاء الصبح. صح. يعني الحين بصبح ونور. صح. بس وجود الشموع عطاني دفء، وكاني قاعده اقول حق ضيوفي ان انتم مرحب فيكم هني والمكان اخذوا راحتكم فيه. بلس فرح مرات الواحد احنا عندنا الكوفي تيبل او الميدل تيبل هذيلا
من كثر الحط اللي عليها يضيع جمال القعدة. صح. فحلو إن الواحد يحط سكشن حق الأكل، وهم يسوي فيه يعني زرع وهالأشياء، ما ياخذه بعيد عن الأجواء هذه، لكن ما ياخذ من جمالية القعدة نفسها بأن نحط كله أماعين وصحون وأكل. فعلى أساس تظل السيتنج اللي أنت مسويته من الأساس يظل من بداية القعدة لنهايتها، ما نضطر نشيل الأغراض عشان صح. نحط الأشياء اللي إحنا نحطها. هذا كل جاهز موجود. بالضبط. ليش حطي هذيلا تحت؟ مرات أنت تحتاجين بالقعدة على أساس الواحد مرات ما يتلبك يبو كرسي مهني ولا هناك، يسوي له بس اكسترا على اساس انه تخدم القعده وما تكون بعيده عن جوائها. يعني مرات تصير القعده خيزران وهالاشياء، مو حلو الواحد اذا اضطر على الكراسي يروح يجيب كراسي من طاوله الاكل او شيء كذي. فحلو ان الواحد هذيلا حلوين ضايفين جماليه للمكان نفسه، احسهم عبوا. ايوه، ويضيفون جماليه وهم تحتاجينهم، لان هذيلا نفسهم نرجع حق مره ثانيه حق استغلال الاشياء هذه. احنا ممكن نشيل الشغله هذه ونحط صينيه وتصير طاوله. صح. حلو. أيوة. حلو الواحد يفكر انه شلون شيء يستخدمه اكثر من طريقه. افكار جدا بسيطه موجوده بكل بيت، بس إن شلون احنا نقدر نبرز اكلنا وطريقتنا بعرض الاكل بطريقه حلوه، بنفس الوقت انه لما الضيف يدش ويلاقي ان صاحبه البيت اهتمت بتصميم المكان كأني انا مهتمه بضيوفي. سليم. ولأن معدن متخصص بالأواني المنزلية، فاجأت رنا وطلبت منها رغم أنه غير مخطط له أن ترتب لي طاولة أكل باستخدام قطع موجودة بالمعرض. الحين قاعدين نصف طاولة أكل اللي كانت ماشية مع البوفيه. قولي لي شنو أهم عناصرها اللي لازم الواحد ينتبه عليها لما يصف طاولة؟ احنا لما نصف الطاولة إذا ما صار عندنا بوفيه هذا راح يلبكنا وايد، لأن العوامل الجمالية كلها بالطاولة ساعتها راح تروح ويتي مكانها الأطباق. فأنا وايد أحرص إن الواحد يكون عنده بوفيه على أساس إنه لما يسوي السيتنج يلاقي له مكان بالأشياء بالشموع بالهالأمور هذه كلها. طبعا احنا مو بالضرورة يكون هذا طبقنا، بس إنه الواحد مرات لا يشتغل على سيمتريك إنه يكون سنتر والاشياء الثانيه تصير مكمله بالنسبه له فيها بالانس، او ان الطاوله تصير كلها من بدايتها لنهايتها يعني مختلفه. احنا هني كان في عندنا سنتر والباقي سويناه يعني شيء من البالانس. اوكي. الصحون في بعض الناس يحطون النابكن على الجنب. اوكي. شنو يغير لما أنا أحط هذا النابكن تحت الصحن شكلياً؟ هو طبعاً صفة النابكن في مليون طريقة وطريقة، بس أنا كوني إن الحين أنا طاولتي شوية محشورة فما أبي إن ما عندي مكان حق النابكن إن أنا أحطه بالأجنب، ففضلت إن أنا أحطه مع الصحن. يعني إحنا عندنا ارتفاعات مختلفة، يعني مثلاً الحين حتى القطعة هني اضطرينا إن نرفعها شوي على أساس بس ما تصير مع مسطح الطاولة. فحلو إنه الواحد يصير عنده من الأعلى إلى تدريج معين، مو عالي وبعدين سيدة مرة واحدة لمستوى الطاولة. مستوى واحد. آخر سؤال ممكن هم يفيد اللي قاعد يتابعونا، لما نيجي نختار الألوان حق الست مال طاولتي على أي أساس ممكن يكون؟ أساس أهم شيء الواحد مو المفروض إنه بس أنا والله مشتهية وردي ولا أنا مشتهية، ضروري إنه يكون في بالانس بين اللي أنت تختارينه وبين الباك جراوند للصالة كلها. يعني إذا إحنا الحين مثلا عندنا أزرق يمكن أنا ماشية مع الأصفر والإيرث كولرز والأخضر وهالأشياء. في مرات إنه يصير لا والله الأزرق حلو مع السيتنج الوردي، لكن هم مو معقولة أنا أشتغل بألوان تماما مختلفة لسبب إن أنا حابة هالشيء. فضروري إنه يصير بالانس بين الأشياء السيتنج اللي أنت تسوينها وبين السراوندينج
اللي بالطاولة. يعني حتى أحس مع لون الطاولة ولون السجاد اللي موجودة حلو إن كل شيء يكون متجانس، فلازم ننتبهون حتى لما يشترون أواني منزلية مال بيوتهم يفكرون بالمساحة اللي ما راح يحطون فيها، صح؟ تمام. مشكورة رنا على هالترتيب، ما قصرتي. وإن شاء الله كل اللي قاعد يتابعون يستفيدون إنه شلون ممكن بأشياء خفيفة وصغيرة ممكن تغير المكان من طاولة عادية إلى طاولة فعلاً فيها شكل ونفس الوقت فانكشن وعملية. تمام. ثانك يو رنا، مشكورة ما قصرتي. وشفنا مع رنا شلون قدرت باستخدام أواني منزلية متوفرة بمعرض معدن مع بعض الأفكار والتفاصيل إنها ترتب بوفيه كامل لأي مناسبة.